سلام، شوفوا شو وصلني من شين. اوبا يا واش شرات ايمان؟ حوايج رمضان، وكاين حوايج نسيتهم. درك نفتحوا مع بعضنا ال box ونشوفوا واش شريت من شين، و est-ce que يعني ملاح لا لا، la qualité كيما تشوفي في la photo لا لا. درك نشوفوا مع بعضنا، يلا بقاو معايا. سلام حباب، شوفوا واش فيه. جاتني order اللي اوردريتها من شين. بسم الله. الله apparemment يعني اوردريت غير الحاجة الشابة من تعرفوا ذوقي ونشوفوا. يا ربي ايه normalement كلش جاني. كنوريكم بالحاجة واش شريت. غادي نبداو نصوروا واش شريت. نحطهم كامل هنايا. الغلطة الوحيدة وكنقول لكم واش هي اللي غلطتها واللي لازم تنتبهوا ليها ما تغلطوش نتوما ثاني، parce que كاين غلطات نديروهم كي نشريو حوايج من شيين. الله يبارك، لا غير la qualité راهي كيما تشوفوا في les photos هكذاك. نزيدو نشوفوا خير وخير كي نفتحوا boxes. نفتحوا les sachets نشوفوا. هذا واش وصلني. نفتحوه مع بعضنا ونشوفوا بالحاجة واش شرات ايمان من شيين. ماهيش راح تكون اخر مرة. واو يلا بسم الله نبداو باول حاجة. هي هذه. شوفوا كي تجيو تخيروا لازمك تشوفي ال size، يعني القياس شحال المخدة تاعك. قيسي المخدة تاعك وشوفي les coussins هادو سطرميات كيما نقولوا en beige. حبيت نبدل المرة هذه صالون تاعي في البيج، لقيت كلش عندهم top. هذا واحد وهذا زوج. هذه الحاجة الاولى راني satisfaite منها 100%، يعني la qualité كيما تشوفي وماشي غالية البنات. يا ها حق الوحدة 5 pound هذه الوحدة، mais برا تلقيها غلا 5 pound. نشوفوا هذه واش هي. قلت لكم شريت ونسيت. ايه 600. ايه même هذه ثاني. شوفوا هذه كي تكون محشيه تكون هايلة. فيها une fleur كبيرة شابه جاية في ال white. عجبتك ليليانا؟ نزيدو نشوفو هادو. هادو اللي اردريتها، قلت لكم اردريت ونسيت. ايه هذه ثاني تجيك شغل بابيون. شوفوا هكذا خده coussin هكا تكون معمره وتجيها هذه ها شغل nœud. ها شوف تكون محشيه bien sûr. شوفوا كيفاش شابه. شوف la qualité حطه والله. هذه en beige شوفيها كي تكون مقوم روعه روعه تجي مليحة. خلي تشوفوها كامل في الصالون تاعي. نفتحو هذا. هذا وقيل هذا cover تاع صوفا، يعني. couverts. ها خيرت هذه la couleur، خيرت couleur واحدة اخرى ايه كبيرة على حساب ال fauteuil تاعي. هذو يبانو كيكونوا من الاحسن كيكونوا مفرشين، ها مع مخايدو. دركا تشوفوا كلش. هذا ثاني بكلش بال size، ما تخافيش. يعني هذوك اللي يشريو حوايج ويلقاوهم صغار، ما يعرفوش اوردريو، يعني اوردريو حوايج ويلقاوهم صغار على اللي حوايجهم. شوفي ال size حبيبتي، قيسي ال fauteuil تاعك ولا قيسي المخدة تاعك ومن بعد اشري. نشوفوا هذا ثاني مخاد je pense، ولا غادي يجيو منا ومنا، ولا خصني نشوف. لا، انا اوردريت زوج، ايه اوردريت انا زوج، فهمتوا؟ واحد fauteuil صغير وواحد fauteuil كبير. كي تحبي، كي تكرهي من الصوفه تاعكم، ما كيش حابة تشري واحد ولا la qualité هايلة، top du top، la qualité روعه. واحد كبير واحد صغير في noir et blanc. نكملوا المشتريات الباقيه، نزيدو نشوفوا هذا باش شريت زوج. يعني ايه شريت deux من هذا، واحدة اخرى سطرميات les coussins يجوا في ال fauteuil salon. هذه كي تتحشى تجيك شغل هكا une fleur. شريت منهم زوج. نزيدو نشوفو هذا ثاني، هذا ثاني cover for sofa، couvert تغلفي به الصوفا تاعك، les fauteuils تاعك. دوكا نشوف يا نفس la qualité ولا لا. voilà هذا ال fauteuil صغير، oui ثقيل. شوف، مش عارفه la qualité d'image مليحة ولا لا. شوفوا هنا مليحه، والله غير la qualité هايلة. la couleur راهي تبان لكم بيج، روعه وما همش غاليين بزاف. شوفوا دورت لكم الكاميرا هكذا خير وخير. ها la couleur تبان خير هنا، ها beige، la qualité هايله، ها روعه. fourrure حطه fourrure يفرش ال fourrure. ها هذا كيف هادو يبانو، شوفوا هكا. ايه ها نعاودهم هكذا خفيف برك على la couleur الحقيقيه. هادو غلافات تاع les fauteuils. نروحو لهذا ال order واحدة اخرى. ايه هذه tapis. tapis تاع كوزينه ثاني كيف كيف بالقياس على حساب كوزينه تاعي. ها هذه تجي تحت ال potager، لونها روعه. هذه وحده. هذه هادو شوفوا كيفاش هادو زوج الغلافات، هذا الكبير، هذا تاع ال fauteuil الكبير، وهذا تاع ال fauteuil الصغير ثاني كيما قلت لكم بالقياس قصت. mais ما فهمتش les accoudoirs، زعما شريت لي نحطهم كيما نقولوا نغلف، حبيت نغلف les accoudoirs بهذا الشيء، يعني كيما هكذا بالباج هذا. ما فهمتش زعما اوردريت les accoudoirs، ما فهمتش الغلاف تاعهم. هذا الكبير ستار، ها et voilà. شوفوا la qualité هايلة. دوكا نشوف، ربما parce que بزاف حوايج مازالوا ما وصلوليش، ممكن يلحقوا وحدهم. روعه، la qualité هايله، والله غير كيما كنت متوقعه، غير نكمل نشري منه هذا ال site. هذه شوفوا العفسة هذه اللي شريتها، شوف هذه هكذا تتحط على العين. شوفوا العين تاع l'évier هكذا، هنا تدخل تحطي هكذا على الماء، كيما نقولوا الماء اللي يتبزع يجي فيها هي، ها فيها الجلد منا. روعه، عفسه هايلة. كتشوفوني كامل شي تاع sortie مع هذه تشبه لها يعني، ها دخليها هكذا وسي كيسيل الماء يسيل هنا. انا عندي معاناة يعني يسيل لي الماء بزاف. هذه عفسه top. لكن هذه اخر حاجة. هذه شابه كيما شفتها، روعه. شوفوا هذاك المنظر des fleurs. هذه ثاني شوفوا la qualité كيما تشوفيها واحسن. يعني انا حطيتهم حق la qualité مكان. هذو حوايج تاع les sites، تشري حاجة اونلاين، يعني قلت انا مستحيل تكون كيما la photo، finalement لا غير top. ها qualité هايلة. شوفوا من الجلد تخافيش الماء يدخل ابدا. هذه نحطها في الدخلة تاع الكوزينة ولا روعه. شوفوا الغلطة اللي درتها، عجبوني واحد الشمع روعه، وهما ماهمش الشمع، هما des moules تاع الشمع، يعني اللي يخدموا الشمع، فهمتوا؟ هذه عندكم تغلطوا تاوردريو هذوك الشمعات الشابين البيج هذوك، ما يجوكش الشمع، يجيوك السيليكون تاعهم، يعني اللي يخدموهم هذو يرجعوا. زعما اوردريت زوج هكذا شمعات كبار وحده صغيرة كيما هكذا. شوفوا كيفاش يخرجوا هايلين. كون ها des fleurs اللي تعرف تخدم الشمع يتباعوا في Shein، هذو يرجعوا كيفاش صراو الغلطات، mais معليش. هذا rideau ثاني الكوزينة، شريتو غير 3 pound، رخيص كامل. هذا ثاني على حساب القياس تاع كوزينتي. ها هاو يجي هكذا، ثاني يركب باش يبان صغير. الطاقة الصغيرة هذيك تاع الكوزينة تاعي، نقدر حتى نقسمو هكذا منا الوسط ونشدو منه ومن، يعني رخيص وشباب. ها ومازالوا لي حوايج البنات، مازالوا لي مازالت بزاف حوايج ما وصلونيش، باينة الدفعة الجاية غدوه ولا بعد غدوه يوصلوا. يعني ال site هذا شريو منه 100%. انا كنت خايفة الصراحة، mais finalement كلش وصلني الحمد لله. هذه شريت منها زوج، هذه وحده، هذا موديل زوج، هذا rideau، هذا rideau راح نرجعو. la qualité كي نقول لكم top. دورت لكم الكاميرا باش تشوفوا خير وخير. هذه شغل waterproof، هذا ما يخرجش الماء. شوفوا كيفاش la qualité، شغل الجلد من تحت، والله غير qualité هايلة. c'est la première fois نشري من Shein، كنت نخاف حاجة اسمها site، finalement والله غير top. ها صحتي، ان شاء الله نكون فتكم. استناو المجموعة الجاية ان شاء الله، راح نشاركها معكم. شريت حوايج هكذا ثاني شابين، des garnitures، حوايج زينة رمضان. نبقاو الفيديو الجاي ان شاء الله نحط لكم وشريت حوايج اخرى. يلا مع السلامة حبيباتي، bye.